عطونا 62 من البرادي. 62 هادو كاع ولا؟ جملة عطونا 58 والبرادي 62. في الردي الواحد 62 عطونا. ما بالكش زايدين شوية؟ ايوا واش زايدة، العلف تاعهم برك غالي الشعير والاخرى تاع 700 والشعير يدير 700. السيد طرحت عليه سؤال قال لك ماشي هم يلصقوا برك السبه في الشعير، قال لك ما كاينش. اي ما كاينش من راسك غير الفلاح السنة ولا غير مسكين، غير ما كاينش طول ماشني التعب نتاعو والعلف نتاعو والاخر نتاعو والله ما لقى روحو. قال لك السماسريه كاين اللي يدي 3 في الواحد وما يقنعش. يا كاش من هذه وانا يدير والله غير يخليو، كاين اللي يخليه طول زوج ملايين طول الخروف ويبيع، والله غير كاين اللي يخليه ويبيع. و surtout المواطنين واش يهضروا؟ واش زايد؟ زايد ابن عم ولا لا زايد؟ والله زايد.